حضرتكم؟ من حران. شو صار لكم طالعين هون؟ والله صار لنا فترة، ما بغى بعرف يعني قديش الفترة صار لنا. الله يعين الله. أنت ومين قاعدة هون؟ أنا والحجي عاجز معاه. إيش مرضه؟ جلطة بدماغ. هلا خالي معناتها أنت مين بيصرف عليكم؟ والله رحمة الله. ما عندكم دخل؟ ما عندنا. طيب هلا بالشتاء شو حضرتوا؟ ما حضرناش. شلون بدك تشتوا؟ والله ما بعرف.